قالت واحد الاستجواب. اهلا، احنا كنتواجدوا هنا. واخا لا، شكرا. احنا شكرا متابعين قناة شوف الواقع تي في. احنا كنتواجدوا هنا بالضبط جامع فنا عند واحد الفنانة النقش اللي هي حافظه معروفة على الصعيد مراكش، يعني واحد السيدة كتخدم على والديها وعلى ولادها، انه كبرت ولادها هنا وكل شيء من هذه الارض هذه السعيدة اللي تيقولوا لهم جامع فنا، وهي راه جامع الربح كما تيقولوا. يعني حنا بدورنا حنا كنواسوا هاد الناس هادو، لانه قال لك الله يسمح لشي بعض الفيسبوكيين تيكتبوا عليهم شي حاجة اللي ما كايناش. يعني حنا بدورنا حنا غادي نشوفوا لاله حفيظة غتعطينا المهنة ديالها. لاله حفيظة، شحال تقريبا وانت هنا؟ 2020. معايا؟ 2014. لاله حفيظة، شحال وانت هنا؟ 2014 وانا هنايا. شحال صافي، المهم هي هذيك، ماشي مشكل. يعني 2004 باش كاينه معنا لاله حفيظة، يعني يعني لاله حفيظة، قولي لنا كي درتي انت مشيتي لهذا الفن هذا؟ هاد الفن كان عزيز عليا ديك الساعة ملي كنت باقي بنت، كان عزيز عليا هاد الفن. ونهار اللي جيت لجامع فنا وشفت الناس جامع فنا، جيت انا جامع فنا، خرجت ليه direct، الحمد لله والشكر لله. بخير وعلى خير، الحمد لله. عاودي اختي فاتحة على جامع فنا. مالها؟ عاودي على جامع فنا. جامع فنا كي كانت كي بقات هي هي، ما تبدل فيها حتى شي حاجة، بنادم اللي كيتبدل. اليوم جامع فنا مسلمين لا وطالبين لها التسليم، كي جينا لهذاك النهار كي بقات، حتى شي حاجة ما تبدلات. الناس اللي جينا لقينا فيها كاينين فيها اللي مات الله يرحمه، اللي باقي ها هو عايش، وحنا عايشين منها حتى نهار يعفو عنا الله منا، والحمد لله والشكر لله. هادشي اللي كاين. تيرتاحوا هنايا؟ الا جاو الناس هنا كيرتاحوا. علاش يرتاحوا؟ من ناحية المخزن، من ناحية الامان، من ناحية كل شيء، الحمد لله والشكر لله. وحنا المخزن ما كيخطاناش صباح وعشيه، لا المخزن الله يجازيه بخير، الله يكثر خيره. كنقولها من هذا المنبر، راه دينا البال كل ما كانوش هما وكل ما عطاش طرا، وحمدنا الله وشكرنا، وحتى شي حاجة جابتنا ما خايبة. وشكرا خويا بزاف، وشكرا على هذه المبادرة اللي درتي معايا، وكنتمناو ان شاء الله يكونوا الناس بحالك اللي يجيو يديروا معنا مبادرة بحال هكا اللي كتشجعنا، ماشي شي مبادرة اللي كتطيح لينا من القيمة ديالنا، فهمتي؟ وكنشكر سيدنا وكنشكر جلاله محمد السادس، الله ينصرو، الله يعفو عليه، الله يخليه لينا، والله يطول ليه العمر، والله يحفظ الاسرة العلوية، وعاش الملك، عاش الملك، والله يشافيه. وكنتمنى خويا من هذا المنبر هادشي كنقول يسمعوا سيدنا، الله ينصرو والله يعفو عليه والله يخليه لينا، والله يجعل سيدي ربي يشافيه. اش كتقولي للزوار؟ اش كتقولي للزوار اللي تيجيو جامع فنا؟ الناس يجيو جامع الناس اللي كيجيو جامع فنا كيجيو، تنقول نرحبوا بهم، كنفرحوا بهم، كنسعدوا بهم، كنحنيو ليهم، كنتعاملوا معاهم تعامل زوين بحال جات عندك عائلتك. كيجيو ضاحكين وكيمشيو ضاحكين، نهار كيجيو كتعامل معاهم زوين، كيعاودوا يسولوا عليك، تنعاودوا نتعاملوا معاهم، والحمد لله والشكر لله. وهذا فضل لينا وفضل لكم حتى نتوما. عندي ثلاثة الوليدات، امي وانا وخويا، الحمد لله عايشين على قد الحال، الحمد لله، ما عندناش وما خصناش، ولكن الحمد لله بلادنا حيت فيها الهنا وفيها الراحة وفيها الامان، ما خصنا حتى شي حاجة. الله ينصر سيدنا، هاني كنعاود نقولها، الله ينصر سيدنا، الله يخليه لنا والله يحفظه، والله ينصر الحكومة، الله يخليهم لينا. المخزن ديالنا الله يخرج سربيسو على خير، المخزن ديالنا الله يخرج سربيسو على خير، تنقولها من هذا المنبر. واللي حل التليفون يشوف بوخنوش حفيظة راه دار بورتاج زوين، وتا الناس يجوا عندها زينين. وعاش الملك، عاش الملك. وتحية لكم وتحية لنا وتحية لجميع المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. شكرا. كما جعل لسان الحافظه، رغم ان مسكينه عايشه كتشوفوا، ولكن بنت تنقولوا قلب كبير، والنكته المراكشيه قالت نكتة بلا ما تشعر. يعني متابعين ديالنا شوف الواقع تي في، غنجيب واحد الجولة هنايا حول يا مرحبا. يعني هضرات بصدق، هضرات بحرقه على القلب ديال جامع الفنا. يعني بحال هاد الناس قليلين نادرين اللي كنوجدوهم. متابعين ديالنا شوف الواقع تي في.